السلام عليكم خوت، مرحبا بكم في كانتي ديال يوم الاثنين. غادي في تقريبا في رينيو 1 دي تيران دياب بروميير كورس، بروميير بروف بلا هانديكاب ريفيرونس 20 55,000 اورو. كتكون فيها التروازون. المهم الخوت على كل حال الكانتي ديال اليوم الغد غادي نهضروا على لي شوفو لي فافوري ولي شوفو لي توكار. اول ما نبدا خوتي، كاين لي فافوري في جيني كورس 1-8-14 هادو هما لي فافوري. لي 50 شونس كاين 5 وكاين 3 وكاين 4 وكاين 10 وكاين 6. هادو هما 8 شوفو ديال الجيني كورس باش كتلعب 1-8-14. هي العنوان ديال الكانتي ديال غدا. شكون اللي غيجي من تما؟ حنا غادي نشوفوا شكون اللي غادي يجي. 5-3-4-10-16 اللي تيلعب على هاد 8 الخيل هما هادو. لي زوت سايدر الخوت كاين 15 كاين 6 كاين 13 كاين 12 كاين 11 كاين 2 كاين 7 كاين 9. ما كاينش ديليسي عندهم. البيناليزاسيون الاخوان فيت اتونسيون من هاد البيناليزاسيون. عند الدو زائد 3 كيلو فاصلة 5 كربح الهانديكاب في الدوفيل. الهانديكاب ديالو الوحيد اللي كان عنده ربحو في الدوفيل زادو 3.5 وجا خسر في الريكلامي. وكاين 13 تنظن 13 هو بيناليزي 2.5 تا هو كان تا هو دا الهانديكاب ديالو. 16 مازال ما داش الهانديكاب. شونجمون دو لونترينور عند 9. ديبي بروميير هانديكاب عند 4 5 7 9 11 15. لافيليير ديال الكورسا الاخوان لونشو كانتي 8 3 14 4 و3 كرون فافوري كندار نون بلاستي فاداليا كتمشات في كورته كبيره. درت نو بلاسي. الكورسه ديال 5 كيلو الاخوان هي هادي كانتي حتى هي 55,000 اورو. كان 1 ضرب 3 والويت 6 و6 نو بلاسي. هاد الكاتيجوري غيبينوها وغيبينو حتى هادي، مي ما غيبينوش الطروا لانه ما جاش من 10 الاولين، وما يبينوش 6 لانه حتى هو ما جاش من 10 الاولين. هاد الكاتيجوري هادي اللي مشات ليا في الكومبين ما يبينوهاش 10 7 و6 9. هذا كانتي. وهادي كورسا كونديسيون كتضرب 3 غانيو و5 12 و14 3. هادي حتى هي ما غيبينوهاش. على كل حال الاخوان نقربوا ان شاء الله الريفي ديال اليوم الغد. اول عوده الخوت الفافوري ديال الكورسا هو الرقم 1 بروك. هاد العوده الخوت باقي ما ربحش الهانديكاب ديالو ليها، ما زادوش في البوا. العود صحيح سوليد يوري ميندي زابال. نتمنى يكون هاد الجوكر في نهارو، لان الان عود سوليد عود صحيح. ما غاديش نهز لا 8 لا 14 الاخوان. اللي عنده الويت وال14 راه غيلعبهم. غادي نهز بعض الخيول الاخرى. هزيت الواحد الاخوان في لاباز وغناخد فضاليه. الخيول ديال الاغاخان لونترينور دين زونغل خسر معاهم في الكانتي ديال لونشو. عطاو واحد لاكورد اللي هي في المستوى في المتناول ديال الطروا. كان اخر كانتي كان مشى في كورده كبيره كان دار نو بلاسي. دابا عطاو كورده صغيره. ان طروا هي لاباز. العود الثاني الاخوان هو الخيول ديال فابريس شابيت رقم 5 بروميير هانديكاب. هاد العود هذا غادي تنهضر دابا الاخوان على لي فافوري فقط 1-3-5. وغناخدو 10 ماديسون افوني ايكوغي ديال رقم 8 تا هو ديال جون فيليب دي بوا. الخيول ديال دريم ايكوغي دريم. غناخد 10. من بعدهم الخوت هادو 4 ديال الخيول. غادي نمشي لعند 16 ديكسيون تا هو هاد العود هذا. 2 كانت هي تويتيا منافيان في الكومبين في تيران لورد. عود صحيح تا هو عود غادي ينافس غدا عوده عندها 3 المهم هادو هما 5 ديال اللي يشوفوا فافوري. 1-3-5 10 16 1-3-5
10 16 5 ديال الخيول غادي راها فافوريه، ربما غادي تمشي شويه طالعه شويه، مثلا 6 تقدر تطلع فوق 10 باش يمشي. هو تنظن هو الكرون فافوري، ما غيخسرش هاد الواحد هذا. 5 الخيل ديالنا هما هادو فافوريين. مي غندخلو دابا عند لي زوتسايدر الاخوان. عند الاوتسايدر اول عوده الاخوان هو رقم 13 كيندي تايم باش عفوا غادي نمشي عند رقم 12 إليون تيب غريغوري بينوا. العود تا هو كوردا 12 غريغوري بينوا غني عن التعريف، عود ريغيلي ما كيخرجش من الخمسه الاولين. لي كورس ديالو تيبلاصي ممكن تروازيام في لا كونديسيون، هونديكاب كاتريام تقريبا في البروفانس. فيت اتونسيون هذا. غادي نمشيو عند كيندي تايم هاد الطريز هذا نشوفوه. لونشو جاي من دوزيام بروف هاد الطريز هذا. العود اللي تنقلب على الاخوان في الاوتسايدر تنظن هو سفيان السعدي ديال اليكس بانطال، هو الرقم 6 هو اللي كنمشى معاهم في الكانتي ديال سان كلود اولا الكومبين. هاد الخيول هما اللي خصني نهزهم، اللي خسروا في التيران اغوش هما هادو. السيس كندار نون بلاسي في سان كلود ب 55,000 اورو كنمشي عليه الشامينو. هاد سفيان السعدي جوكر ما تيبغيش يخسر، غادي يمشي كرون اوتسايدر. اخر عوده الاخوان هو كريستيان ديميغو رقم 15. تنظن هاد العود تا هو غادي ينافس، الا ما طلعش الدوز غيطلع الكنز. البوا ديال 55.5 غادي يطلع فيهم شي واحد، يا اما الدوز يا اما الكنز. 14 لاكورد 16 غنستبعدو لانهم حطوهم ليا هنايا ان ويت 14. اللي عنده الويت 14 غيلعبهم. انا فقط خصني ندخل عند لي زوتسايدر. لي زوتسايدر الاخوان هو 6 والدوز والكنز، هادو هما لي زوتسايدر. وغنخلي واحد العود في لا سوربريز 58 كيلو ايدي هاردوين ويلفير. عود اخر كورسه ريكلامي خيول ديال شونسيز ديال شرسونشيز ريكلامي. عود عندك الهونديكاب ديالو ديال الهونديكاب اللي كنربحها تقريبا في شهر واحد في البيسا في الفيبر، ومن تما مشى لا كونديسيون دوزيام في لا كونديسيون غانيو في لا كونديسيون، ودير ساتيام في البيسا في الفيبر، ومشى للريكلامي دار ساتيام. لان بعض الكورسات تكون الريكلامي كتكون صعب من الهونديكاب. هادي 5 كلود كندير فيها نو بلاسي. كنمشي على ايدي هاردوين 8.8. كيدخلوا عليهم هنايا في التيرانات ديال 5 كلود كيدخلوا عليهم خيول المانيه ما عندهاش البوا، ضعيفه في البوا، كتجي كتربح هاد الخيول هادي. ولكن تيبقى عاد ويلبير ممكن يفاجئهم فكا عاود في لا سوربريز. المهم الخوت خدينا الواحد كأول مرشحين، وخدينا الطروات في الثاني المرشحين، وخدينا الخمسة ستيفان باسكير، وخدينا الرقم 10 ماديسون افوني الرقم 10 تا هو، وخدينا اخر عود في الفافوري هو 16. تقريبا هادي بريزا فافوريه 1 3 5 10 16 1 3 10 1 3 5 10 16 فافوريه البريزا هادي. ربما لا تجي فافوريه تجي هنايا 1 3 5 10 16. تيبقى عود اولا جوج ديال الخيول في هاد الخيول ديال الكنز و12 و6 و2 خلينا في سوربريز. تيبقى بين قوسين. هذا هو اخر البرونوستيك ديالنا الاخوان، وما بقى لي الا نودعكم ونتمنى لكم التوفيق. الكانتي ديال اليوم ديال العشيه كان خصنا داك السيس، كان عندنا الطروه دار سيزيام للاسف السيس جابوه كان مشى عليه داك تريستان باغون، كان هذاك الجوكر كان ضرب في الويتيامه غانيو على نمره 14 كرو اوتسايدر، وعاود رجع في الكانتي كاتريام بلاس. لهذا الخوت السيس كان بعيد في الترشيحات، وللاسف مره اخرى اخوان. هذه هي البرونوستيك، وهذا هو الكانتي ديال اليوم الغد. نتمنى التوفيق للجميع، ومع السلامه اخوان. فيديو قادم ان شاء الله.